يمنع منعا باتا التفكهج والضمير وسط الضيوف. مثلا هاك الضحكة متاعك العادية هذيك بتاع سيدي خويا ما تنساش تضحك هكا.